بسم الله الرحمن الرحيم. إذا مرحبا بكم في هذا الفيديو إن شاء الله تعالى غادي نشوفها لو برودوي سكالير السنة أولى بكالوريا دونك باك 1. Donc expression analytique de produits scalaires et ses applications. Donc نبداو التمرين بسيط. دونك التمرين تطبيقي. Donc la question هي calculer le produit scalaire ديال U V les deux vecteurs U V et calculer la norme ديال les deux vecteurs U et V tels que. Donc عطاونا انا لي كوردوني ديال U و لي كوردوني ديال V، يعني الاحداثيات ديال المتجهة U والاحداثيات ديال المتجهة V. اذا الا بغينا نحسبوا البرودوي سكالير ديال دو فيكتور، دونك نعطيو القاعده العلاقه اللي غادي نخدموا بها. دونك عندنا U لي كوردوني مثلا عندنا ديال U هي X Y، وعندنا لي كوردوني ديال V هو X بريم Y بريم. دونك عندنا لي دو فيكتور. دونك الا بغينا نحسبوا لو برودوي سكالير ديالهم، دونك غنديرو V غنديرو U. Donc U, donc le produit scalaire ديال U و V هو H، هو X fois X prime fois X prime plus Y fois Y prime. Donc هذا هو لو برودوي سكالير، يعني كنضربو X X prime و Y Y prime. دونك نطبقوا هذه القاعدة باش نجاوبوا على السؤال الأول اللي هو لو برودوي سكالير ديال U و V. عطانا لي كوردوني، دونك هنا غادي نعوض لي كوردوني وغادي نحسب البرودوي سكالير ديال لي دو فيكتور. دونك نطبقوا هذه القاعده على هاد لي دو فيكتور U و V. دونك عندنا موان 2 4، دونك موان 2 عندنا 4، عندنا 3 موان 1 3 موان 1. دونك غنديرو X ديال U في X ديال V. دونك غنديرو دونك X fois X prime، دونك هي موان 2 fois 3 plus 4 fois moins 1. 4 fois moins 1. مزيان. دونك شنو عندنا هنا؟ دونك غنعطيو هنا moins 2 fois 3 هي moins 6 plus 4 fois moins 1 هي moins 4. دونك عندنا moins 6 plus moins 4 هي moins 10 هي moins 10. دونك تلاحظوا بان البرودوي سكالير تخرج لنا على شكل عدد حقيقي. دونك لو برودوي سكالير ديال U و V est égal à moins 10. مزيان. نمشيو دابا نحسبوا لا نورم، يعني المنظم ديال المتجهة U إلى لا نورم ديال المتجهة V. إذا هذا الرمز هذا راه كاين لنا لا نورم، يعني المنظم، ولا كنقول ليه لا ديستونس ديال لو فيكتور U، المسافة ديال المتجهة U. دونك إلا نحسبوا دابا لا ديستونس المنظم، اش كنديروا؟ نذكروا بواحد القاعدة، نذكروا بالقاعدة. دونك نحسبوا دابا، دونك عندنا مثلا عندنا اكس، الاحداثيات الدوله هي اكس و واي، وعندنا في هي اكس بريم ايكغيك بريم. مزيان. الا بغينا لا نورم ديال او، يعني المسافه ديال لو فيكتور او، لا نورم نرمزوا ليه بهذا الرمز، يعني المنظم ديال المتجه او شنو هو لا راسين ديال اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري. مزيان. وإلا بينا لا نورم ديال في نفس الشيء، اش كنديرو لا راسين ديال اش ديال اكس بريم او كاري بلس ايكغيك بريم او كاري. دونك هذا هو لا ديستونس ديال لو فيكتور اي ولا ديستونس ديال لو فيكتور في. دونك نطبقوا القاعدتين معا باش نحسبوا اي لا نورم اي ولا نورم في. نمشيو دابا نحسبوهم، نعوضوا اي و في بقيمتهم. دونك نعوضوا اي، دونك عندنا اي كتساوي موان 2 4، دونك عندنا موان 2 4، وعندنا في 3 موان 1 3 موان 1. مزيان. دابا اش بغينا نحسبوا؟ لا نورم ديال لو فيكتور او. نطبقوا القاعده، هي لا راسين ديال اكس au carré plus y au carré هي moins 2 au carré plus y au carré اللي هي 4 au carré.
Donc, اش غتعطينا لا راسين ديال اش moins 2 au carré هي 4 plus 4 à la puissance 2 هي 16. دونك غتعطينا هنايا 4 plus 16 هي 20. هنا ممكن نحولوا هذا الجذر مربع 20 نحولوه. دونك هو 4 fois 5 هو la racine de 4 fois la racine de 5. Donc la racine de 4 هو 2 la racine de 5. Donc هذا هو المنظم ولا bien la norme تنقولوا la norme français. Donc la norme ديال le vecteur I. مزيان. دابا غادي نمشيو نحسبوا la norme ديال le vecteur V. La norme ديال le vecteur V. شو le V دروكا. Donc نفس الشيء la norme ديال le vecteur V شنو هو la racine ديال اش ديال x au carré اللي هو 3 à la puissance 2 plus moins 1 au carré. Donc غتعطينا اش غتعطينا 3 à la puissance 2 هي 9 moins 1 à la puissance 2 هي 1. اش غتعطينا هي la racine de 10. اذا la norme ديال V هو la racine de 10. مزيان. اذا دابا غادي نكونوا كملنا السؤال الاول. نمشيو دابا للسؤال الثاني. دونك شنو السؤال الثاني؟ مزيان. Donc calculer la distance AB et la distance AC et le produit scalaire ديال AB و AC tel que donc عندنا les coordonnées ديال هاد les points dans un repère عندنا A B و C وعطانا les coordonnées ديال chaque point. اذا قبل ما نجاوبوا على السؤال غادي نذكروا بالعلاقه اللي كنحسبوا بها مثلا la distance واللي كنحسبوا بها les coordonnées d'un vecteur. مثلا الى عندنا A فيها هنايا XA YA وعندنا هنا B XB YB. مزيان. عندنا لي دو بوين. إلا بغينا نحسبوا لي كوردوني ديال لو فيكتور AB لي كوردوني كنديروا قوس يعني نحسبوا الاحداثيات ديال المتجه AB. اش كنديروا هنايا في X ديالها هو XB moins XA كنديروا هنا XB moins XA وهنا كنديروا في Y ديالها هو YB moins YA YB moins YA. دونك هذه هي الخاصيه باش غادي نخدموا وغادي نحسبوا لي كوردوني ديال لو فيكتور AB. نمشيو دابا نطبقوا القاعده ونحسبوا لي كوردوني ديال لو فيكتور. اذا اول شيء غنحطوا لو بوين A. دونك عندنا لو بوين A ها هو لو بوين A هي moins 2 1. عندنا B هي 3 0 وعندنا C هي moins 1 2. مزيان. عندنا هاد لي بوين. دابا بغيت نحسب لو فيكتور لي كوردوني ديال AB. لو فيكتور AB شنو هما لي كوردوني ديالهم؟ دونك غندير XB moins XA. تنبدا من B حيت المتجه غادي لهاد الجهه غاديه من A نحو B. اذا غنبدا من B XB moins XA. دونك 3 moins 2 3 moins 2 وغندير YB moins YA YB moins YA هي 0 moins 1. اش تولي تعطينا؟ غتعطينا 3 moins 2 هي 3 plus 2 هي 5 0 moins 1 هي moins 1. دونك هادو هما لي كوردوني ديال لو فيكتور AB. مزيان. دابا غادي نمشي نحسب لي كوردوني ديال AC. اش غندير؟ غندير اكس سي حيت غندير الفيكتور من A نحو C. دونك غنمشي نبدا من C. دونك ندير اكس سي موان اكس A. غنمشي ندير اكس سي موان اكس A. دونك هي moins 1 moins 2 moins 1 moins 2. هذا في اكس ديالها هذا الاوفسول. دابا الارتوب هو Y سي موان YA. Y سي هو 2 موان YA اللي هو 1. دونك شحال تولي عندنا هنا؟ دونك نحسبوا دابا غتولي موان 1. دونك الموان مع الموان ولا البليس غتولي عندنا هي موان 1 بلس 2 هي 1. وهنا تولي عندنا 2 موان 1 هي 1.
اذا ردوا البال هنايا بالنسبه للحساب هنا راه الموا مع الموا غادي يوليو بلس، غتولي عندنا موان 1، تولي عندنا موان 1 بلس 2 هي 1 هي 1. مزيان مزيان. اذا حصلنا على لي كوردوني ديال ا سي وحصلنا على لي كوردوني ديال ا بي، اذا نقلوهم هنا باش نخدموا بهم. دونك غنديروا ا بي هي 5 موان 1 وعندنا ا سي هي اش هي 1 1. دابا حصلنا على لي كوردوني ديال ا بي وديال ا سي باش نخدموا بهم. مزيان. هادي هما لي كوردوني ديال ا سي وهادو لي كوردوني ديال لو فيكتور ا بي. مزيان. دونك دابا غادي نمشيو نحسبوا نحسبوا لا ديستونس ا بي ولا ديستونس ا سي. دونك الا بغينا نحسبوا لا ديستونس ا بي، دونك عندنا ا بي هي هادي، قلنا لي كوردوني ديال ا بي هي 5 موان 1. هادو هما لي كوردوني ديال ا بي. الا بغيت نحسب لا ديستونس ا بي، اشنا هي لا ديستونس ا بي؟ قلنا هي لا نورم ديال اش؟ ديال لو فيكتور ا بي. وشنو هو لا نورم ديال لو فيكتور ا بي؟ هو لا راسين، هادي راه قاعده خصنا تحفظوها، هي 5 à la puissance 2 plus moins 1 à la puissance 2. غتعطينا هي 25، donc 5 à la puissance 2 هي 25 plus moins 1 à la puissance 2 هي 1. غتعطينا هي لا راسين دو 26. مزيان. دابا حسبنا لا ديستونس ا بي. دابا غادي نحسبوا لا ديستونس ا سي. الا بغينا نحسبوا لا ديستونس ا سي كنحطوا لي كوردوني ديال لو فيكتور ا سي هو 1 1. هادو هما لي كوردوني ديال ا سي. الا بغيت لا ديستونس ا سي، لا ديستونس ا سي شنو هي؟ هي لا نورم ديال لو فيكتور ا سي هي اش؟ هي لا راسين ديال اكس au carré plus y au carré هي 1 à la puissance 2 plus 1 à la puissance 2 هي شحال؟ هي 1 à la puissance 1 زعما plus 1. دونك حيت 1 à la puissance 2 هي 1 1 à la puissance 2 هي 1. دونك عطينا هي لا puissance، دونك لا راسين دو 2. دونك هذا هو لا ديستونس ا سي. دونك لا ديستونس ا سي هي لا راسين دو 2. مزيان. دابا غادي نمشيو نحسبوا البرودوي سكالير ديال ا بي فوا ا سي. دونك الا بغينا نحسبوا لو برودوي سكالير تنطبقوا القاعده اللي قلنا قبل، قاعده سهله اللي هي غادي نحطوا بعدا لي كوردوني ديال ا بي ونحطوا لي كوردوني ديال ا سي. دونك عندنا ا سي هي هادي، دونك هي 1 1. مزيان. هادو هما لي كوردوني ديال لو فيكتور ا سي وهادو لي كوردوني ديال لو فيكتور ا بي. الا بغيت نحسب قلنا البرودوي سكالير، دونك تندير ا بي، هنا كندير ا سي. اش غندير؟ غنضرب هذا في هذا، دونك 5 دونك اكس في اكس بريم بلس يكغيك بريم. دونك غنضرب 5 فوا 1، دونك 5 فوا 1 بلس موان 1 فوا 1 اش كتساوي؟ دونك 5 فوا 1 هي 5 بلس موان 1 في 1 هي موان 1. 5 بلس موان 1 هي 4. اذا هذا هو لو برودوي سكالير ديال ا بي و ا سي ايتيغال 4. اذا حتى لهنا غادي نكونوا كملنا هذا التمرين البسيط جدا اللي هو تمرين تطبيقي بسيط جدا في هذا الدرس ديال لي زيكسبرسيون اناليتيك دو برودوي سكالير اي سي زابليكاسيون. دونك غادي ان شاء الله تعالى نتشوفوا في التمرين الثاني من التمارين التطبيقيه في هذا الدرس هذا بالنسبه للاولى باك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.